السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. زي ما احنا شايفين كده هون، ان شاء الله هنتعلم النهارده ازاي نشيل تسهيل او تريح الورنيش مع بعض كده هون، خطوة بخطوة بأمر الله. الفيديو معمل لكم فيديو تعليمي على يعني قطع احنا بنجيبها علشان خاطر نطبق عليها الحاجات دي، زي بيتعمل عليها زي دورات كده هون. بتبقى حاجات اختباريه. فان شاء الله هنوريكم النهارده طريقه شيل التسهيل زي ما احنا شايفين كده هون. التسهيله عامله ازاي، قويه مش هينه يعني بصراحه. ان شاء الله هنتعامل معاها خطوات خطوه بخطوه علشان خاطر نوصل كانها مش موجوده خالص بامر الله. التسهيله يعني زي ما احنا شايفين كده هون، بنجيب الصنفره. احنا ضربنا دلوقتي 320. وخطوات التسهيل يعني اهم حاجه يتسخن عليها كويس. يعني التسهيله زي ما احنا شفنا كده هون كانت عامله ازاي، ليها كذا حبل كده هون. بنجيب احنا اللزق زي ما احنا شايفين، بنحدد اعلى نقط في التسهيل. يعني اعلى نقطه زي ما احنا شايفين بنحددها، وبنجيب الصنفره وبنشيلها، لان الراس دايما هي اللي بتكون ما بتستحملش القطر في الاول. الشيل التسهيله طبعا بالقطر بيكون افضل يعني. فاحنا جينا دلوقتي قسناها بالقطر، لقينا اللي احنا ممكن نجرح حوالين منها او حاجه، ولسه يعني راس التسهيله عاليه شويه يعني. فانت بتجيبنا الصنفره 320 وبنبدا اللي احنا اول 400 مفيش مشاكل. اهم حاجه تدرج كويس، ولكن ما تخليش ال 400 او ال 320 توصل معاك لنفس العلو بتاع الورنيش. يعني المسطح هنفرض ان هو ده اللي عايز يتشال وده العدل، اكل بال 320 نسبة صغيرة مش كتيرة اللي هي اوصل بدايا. يعني اخلي نسبة برضك اللي هي ايه بالصنفرة ال 800، وبعد كده هون ال 1200 وال 2000 وال 2500. وممكن التريحة ما تكونش محتاجة معاك 320 اصلا، ممكن تكون محتاجة معاك بس صنفرة 2000. ولكن احنا عشان خاطر شفنا التسهيلة قوية ازاي، فاحنا قلنا نتعامل معاها بصنفرة خشنة وبالقطر. يعني ميزه الصنفره برضك في الاول ان الراس بتاع التسيير بتكون حينه ما بتستحملش القطر، فممكن وانت بتعملها بقطر تنطر معاك او حاجه وتتكسر، ويبقى بالشكل دون انت كده ممكن تدخل نفسك في قصه رش او حاجه. هنا احنا شايفين كده هون المكان اللي احنا بنشيله بالقطر دون، ده مكان الراس فيه مش عاليه قوي، فبنبدا اللي احنا نشيل بالقطر كده. القطر بيكون عادل طبعا. بنبدا اللي احنا ايه بالقطر كده هون، بتشيل العالي وتقعد تساوي التريحه في قلب بعضها يعني. وطبعا يعني ننصح برضك ايه، لو التريح ده حصل معاك وانت في الكابينه او حاجه، حاول ان انت ما ترفعش سخن، لان السخن بيساعد على ان التريحه تنزل اكتر وتعلم اكتر. يعني تنزل ما بيثبتهاش. اوعى تفتكر ان السخن بيثبت التسهيله، لا. السخن لو رفعت سخن مباشره بعد التسهيله او التريحه، انت كده بتساعد ان التسهيله تعمل عرق اكتر، وبتساعدها ان هي تخرم من جوه وتعمل لك تلبيس. فانت التسهيله حصلت معاك، وبرضه قولوا رايكم في التعليقات، التسهيله حصلت معاك تسيبها تتبخر من التنر اللي هي فيه براحته عشان خاطر ما تعملكش من جوه تخريم، وتسيبها. اما السخن عليها خصوصا لو في حروف البيبان او حاجه، هي هتعمل لك تخريم وتنفيذ. هنا احنا شايفين بنسخن عليها بالبلاور، جسيناها لقيناها ان هي محتاجه برضك لسه معانا تريح تاني، او يعني تسخين تاني عليها، علشان خاطر ما الغشاء اللي من فوق لسه ما يعني لسه حنين، هو ما نشفش او حاجه. فانت بتسخن عليها بالهيتر كده على قد ما بتقدر. وطبعا هي في الكابينه اهم حاجه يكون متسخن عليها كويس قوي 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 في الكابينه. السخن في الكابينه هو دون يعني بفضل الله اللي بينجح لك اللي انت تعرف تشيل التريحه بتاعه المرمى. فاحنا الاول شلنا التريحه وحسينا ان لسه حنينه، بنجيب البلاور وبنسخن عليها، عشان خاطر كنا اتكلمنا قبل كده عن اهميه البلاور معانا في الكابينه. البلاور عامه معانا في المرمات مهم جدا، وفي التسييل كده هو برضك بنسخن بيه التسييله لو لسه حنينه، وبترجع تديها بالقطر تاني. القطر بيكون عدل، بيبدا ان هو يشيل لك ايه، بيساوي لك كله ببعضه احسن من الكاوتش. في ناس بتخش بتجيب معجون وتمعجن التسهيله وكلام من ده، ولكن احنا بصراحه مش بنفضل الكلام ده يعني. القطر على يعني، وحاول التسهيله تشيلها على الجاف، ما تشيلهاش بالميه. ليه؟ الشغل على الجاف بالتسهيله هيخلي لك الرؤيه بالعين افضل، هيخلي لك الرؤيه بالعين افضل. وانت بتشيل يعني هتكون واضحه معاك اكتر، شايف ايه هو اللي محتاج يتشال، ايه اللي مش محتاج يتشال. الصنفره دخلت منك على جزء مش محتاج ان هو ياخد صنفره،
فالشغل على الجاف وبالقطر كده على الجاف بيبين لك بعينك اكتر يعني، وانت شغال الرؤيه بتكون معاك اوضح. زي ما احنا شايفين كده اهو التسييله نازله عامله كده اهوت، فاحنا بناخدها كده اهو. ما تجيش التسييله تكون الحبل نازل كده واحنا ناخدها كده، انت كده هتاخد من الجزء المنخفض، الجزء اللي هو الواطي والجزء العالي مع بعض. فهي التسييله جايه عرق كده اهو، فاحنا بناخدها على عدلتها. واهم حاجه تكون التسييله حجر ناشفه. فالتسييله اهم حاجه يعدي عليها يعني تسيبها ساعه ساعتين تتبخر من التنر تماما، والتسييله تثبت مكانها. يعني التسييله تثبت مكانها يا اخوانا، وبعد كده نرفع عليها سخنه. هنرفع سخنه على طول هتحصل عواقب يعني احنا بغنى عنها. التنر اللي جوه مش هيكون لسه اتبخر، السخن هينشف لنا الوش بتاع الورنيش، وهيخلي التنر زي ما هو هيرجع يخرم، وده هيبان معانا اكتر لو في تسييل في حروف الابواب او حاجه. طبعا هو مش المفروض ان يحصل تسييل، ولكن ربما لو حصل. عشان خاطر كده عملنا لكم فيديو يعني الحمد لله تعليمي كده اهو، بنوضح فيه ازاي نتعامل مع الحاجات دي وازاي تشيلها كأن مفيش اي حاجه. طبعا احنا قعدنا ندرج، لو نفتكر اشتغلنا بال 320 وقعدنا ندرج في بالصنفره والقطر لغايه ما وصلنا بعد كده هو 800 وبعد كده 1200 او 1500، بعد كده 2000، وبعد كده هون بال 2500 وتلمع بالبولش كأن مفيش اي حاجه. زي ما احنا شايفين كده بعد صنفرنا بال 2000 لسه ليها اثر بردك، بنمرق يمين وشمال. وتبدا اللي انت تشيل بردك بالقطر بتاعك اي اثر ليها. زي ما احنا شايفين كده رجاله، تسلم ايديكم. يا ريت لو الفيديو عجبكم يا رجاله اعجاب واي تعليق يعني حلو منكم كده يا رجاله. طبعا القطر يكون حامي، تسن القطر زي ما احنا شايفين بتسن القطر بالصنفره يكون قطر جديد معاك، ما يكونش قطر قديم. والافضل كمان لو القطر جديد دبل معاك تجيب قطر جديد غيره يعني. وتبدا اللي احنا زي ما احنا شايفين كده بنشيل التريحه ازاي يعني. الحمد لله تمام مفيش اي حاجه. مش عايزين ننسى اهم حاجه بس الدعاء لاخواتكم واخواتنا وجميع امه المسلمين. زي ما احنا شايفين كده رجاله بنشيل معاها، نفضل ماشيين معاه بالقطر. بص القطر غير الصنفره. ممكن حد يقول لي اهو انا هخش بالصنفره اشيلها، انت هتخش هتشيلها لكن هتشيل ورنيش من اللي جنبها برضه. يعني هتخش هيتشال معاك لكن الورنيش اللي جنبها برضه هيتشال وممكن تكشف معاك. لكن القطر بيخليك تشيل العالي بس بتاع التريحه. وزي ما احنا شايفين بننفض وندي هوا ونمروها يمين وشمال، نبص عليها هل ليها اي اثر او مفيش اي اثر، وبتبدا اللي انت تكمل شغلك تاني. ونرجع ندي بردك بالصنفره 2000 بالكاوتشه زي ما احنا شايفين. طبعا احنا شغالين بالكاوتشه كده مفيش اي اثر للتسهيله يعني. احنا بال 2000 مش بنشيل مكان تسهيله، احنا بنشيل مكان القطر. تسلم ايديكم يا رجاله، يا رب يكون فيديو مفيد. في بعض اخواننا طبعا ممكن بيكون بيتعامل في الحاجات دي، وفي بعض اخواننا ما بيكونش عارف. وبرضك يعني كلنا نستفاد يعني الفكره مع بعض. زي ما احنا شايفين كده هو برضك مسايسه، التريحه محتاجه مسايسه. الالتزام طبعا بالقواعد الاساسيه للرش ان شاء الله ما يحصلش تسهيل او حاجه. والكلام ده احنا شارحينه في الفيديوهات الدوره السلسله التعليميه، وان شاء الله هنكمل فيها برضك زي ما احنا ماشيين. احنا وصلنا لغايه مشينا من تنزيل المغسول للمعجون للصنفره، جينا عند البطانه ان شاء الله هنبدا اللي احنا نشرح ان شاء الله. هنعمل بردك بس مباشر للبطانه ازاي نبطن وازاي نتفادى التخريم بتاع الفيلر وكلام من ده يعني. هو الموضوع زي ما احنا شايفين كده يا رجاله محتاج شويه بردك صبر كران وتأني. واهم حاجه بردك يعني تكون عامل حسابك وانت شغال عشان خاطر ما تتصدمش او حاجه يعني. توكل على الله، بسم الله انا هشيل التسهيله. يا اما انت شايف بقى ان هي مش هتيجي معاك او حاجه، خلاص اعتمد على الله شيل ورش. لكن انت عارف يعني هتتوكل على الله وربنا يوفقك ان شاء الله. سمي الله وتوكل على الله وخش وارضى بنصيبك. يعني ممكن وانت بتسحق وحاجه تكشف معاك ما تحزنش ولا تزعل، انت تكون داخل باعصابك وتكون يعني مخلي عندك شويه اعصاب كده اللي انت تستحمل بيهم ان هي تبوظ معاك. فلو باظت قدر الله مش هفعل، خلاص انا خدت بالسبب ومشيت وكشفت مني، ما خلاص انا كده ما يعني بتاع ربنا بقى، انت كده مالكش فيه خلاص. فترضى وما تحطش كل تركيزك وكل اعصابك كلها في وانت شغال، عشان خاطر لو حتى كشف منك ما تصدمش وتلاقي نفسك مفيش اعصاب اللي انت تستحمل الصدمه يعني او حاجه. راي شخصي يعني، انا بتكلم مع اخواتي كده يعني. فزي ما احنا شايفين يا رجاله لمعناها الحمد لله تمام. ممكن بكومباو الناعم او بالبولش
الحمد لله ما فيش اي اثر ليها، تمرق يمين وشمال. تمام الحمد لله، ولا في اي حاجه يا رجاله. تسلم ايديكم، ويكون معاك فوطه فايبر في التلميع زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. الفيديو تعليمي يا رجاله، يعني بنجيب لكم حاجات قطع، بتكون قطع غيار بنجرب لكم فيها الحاجات، يعني علشان خاطر اخواننا المبتدئين. واحنا بيكون عندنا قطع هناك بنعملها زي حلقات تدريبيه للشباب اللي هم من بره الكيلو كده، بيجي يتدربوا معانا او حاجه، فبندربهم على، بنجيب لهم قطع وندربهم عليها ونخليهم ان هم يتطوروا يعني، ويجربوا الشغل بايديهم. لان اهم حاجه زي ما احنا عارفين في شغلنا او في اي شغل، النظري بس برضو مش كفايه. فان هو انك تجرأه على الشغل دون اللي بيخليه يوصل لمستوى كويس يعني بفضل الله. زي ما احنا شايفين كده الحمد لله النتيجه تمام، كأن ما فيش اي حاجه. التسييله مسكناها الخطوات بتاعتها، عرفنا ايه التسييله، نستنى اول ما التسييله تريح معانا في الكابينه، ما نرفعش عليها سخن ولا نيجي جنبها، نسيبها حتى لو هنرفع تاني يوم سخن. ماشي. انا لقيت العربيه بتاعتي في حبال ورنيش في حروف البيبان، والسبب حبال ورنيش احنا شرحناه وهتلاقوه ان شاء الله. قولوا لنا لو عايزين حلقات هنسيبها لكم ان شاء الله في الوصف والتعليق المثبت. لكن لو حصل معانا ما نرفعش سخن في ساعتها، نسيب العربيه تتبخر براحتها وتنشف، وبعد ما اتاكد ان الورنيش جف والتنر اتبخر والتسييله لو كانت سخن مش هتريح اكتر، ارفع سخن عليها، اسخن عليها كويس قوي 65 70 درجه. تمام. وبعد كده هو نبدا ان احنا نطلع نشيل في التسييله زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. الحمد لله بناخدها تدريجي، بنشيل اعلى نقطه بالصنفره كده، عشان لو دخلنا بالقطر على طول ممكن القطر يقطع لنا بالصنفره. حسب بقى ممكن بقى 800 2000 تبدا اللي انت تشيل كده لغايه ما تنزل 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 تنزل. بعد كده بتدرج في الصنفره. بعد كده بتجيب القطر تشيل اي بالقطر. القطر هيسويها لك، يعني القطر هيسويها لك في بعضها، هيخليها لك تبقى عدله. بعد كده بالصنفره ال 2000. ولو حسيت ان لسه في حته محتاجه قطر والورنيش طري، بتجيب الهيتر البلاور وتسخن عليها كويس قوي، وتبدا انت بالصنفره ال 2000 تنعم. وبعد كده ال 2500، بعد كده البولش. ممكن تدي بولش بعد ال 2500 او كومباوند ناعم، يعني يكون معاك كومباوند ناعم بردك ان شاء الله. يعني هتكون نتيجته بردك كويسه بفضل الله. تم الموضوع. ما تنسوش الدعاء لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين وكل الناس المجتهده على القناه، وانتوا بردك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.